سلام تعنا هبلي كورات كورانين زي هورن أف كندا نا يوتيوب channel زي channel هلو كنتات زينان تنتنان وديات إمغريشن وديات حبرتسبنا أف كندا ندال علي نفس معكي يبصح نعنا نمتبع نعرفن بما أقد تستقود دياتن زينان تسمع شير لايك سبسكرايب بمقبار بيتسب كله. Good morning everyone. Bonjour tout le monde. I'd like to take this opportunity to update Canadians on developments in our trade negotiations with the United States. We can't control the storm that blows in from Washington. We can, however, chart a new course by building Canada strong at home and diversifying our trading relationships abroad. Our government understood before many that America would transform all of its commercial relationships, that it would put a series of tariffs on its closest allies and use economic integration as a weapon. We recognize that كورات تخاتلتي هورن إن كندا أبز حلفة حيدة معلتات كندا أمريكا نبحدش نقداو سممع قريبا كم زلوا نسمع نيرنا لو ممكن اتسألي فتيمو تغيرو أمريكا أبقل كندا في الرياض 500 تعرفات أتاتيا كندا ما نتزرر أقاريتا نأمريكا دولار تماسا ملاش كتب مخانا دما أفليتا انتاي تفتيرو از قداي كمي جميرو كاب تسفا سممع نفس درجة زب خمي بتسيحو اسكا خمي جمرين رأيو نلعل حاد عامت كندا أمريكان أب قداي تعرفن نقرين كبير في اللي كله وانتانيحيهم كندا اتوانا علامة آن كنداويان سرح ذينياتاتن تكالاتن وحسنت زهب نويح كيزت سنح سممع مبسح كم زنبري تقلت أبزا حلفة ورحي من محدار ترامب كاب 10 شعاتن حاسة جميرو أبقال كنداو في الرياض 5% تعرف كقبر مخانو أفليتو كاتون مستتقلو في الرياض نايهوك مسارحيتات كداونتي سمينتو بيران كم زركبوهم كارني قليتو دهري إذن ترامب نتح 5% تعرف نسلسته معلته أدناقيوه إذن ما كلتي أموغانات نابس ممعك وصحو تخؤلو ألو زبل تسفى اللعاعيلو كنداوي مينيستر نقدي دومينيك لبلانك وون كلتي أنوغانات أزيام قريبا كم زلو قليس نيرو كندا أبحثين ألمنيوم مكاينن زلوا ناي ملسة تكبر تعريفات كتاليوم فقادنيا نيرا أمريكا دما أب كندا وفي الرياض زلوا تعريفات بعبي متأن كتور تسفى نيرو بتوسخي قلق فلا هجرات كندا أمريكا والكلاو مستدق ماينا مدبرات نخملسا كتبراتات عن فقادنيا نيرا جن أموداتها ساعاتات أبتزر الرب كبير في اللي تفتيرو كارني كم زقلتو أمريكا حدثت ألابات قريبة إزي دمانو اتباو ترقم زي بلومون زي فتحويانن كم زنبورو كندا تأمت كارني دمانو للاونت كندا أقدس إندستريتات فرنساو قانقوان بحلن أبتربيزا دردر كأتو كم زي كؤلو بقلسي تزاريبو دردر دحري مفشالو أمريكا أبقل كندا وفي الرياض 5% تعرف أتاتاتيا كندا دما بملاش دولار بدولار تماسا تعرف كتقبر مخانا أفليتا اتي تعرف أبحاتين في الرياض صبا إلكترونيكس نايجزا إلكتريك مسارحيتات نايحرشا مسارحيتات ورقاتن كالوت في الرياض كتكوري كارني بعلو إذا قليل وساني خمزي كونا أمينو ناي ملاش تعرف واقع أقوحوت كوسخن مرجع كنداويان كنكين كم زخئل قليسو جن منقستو نزي اندستريتاتن سراحتنياتاتن كندا نمكلقال الله يسقمتي إيو كبل تزاريبو كندا مسي اي حديث سممع كم زقبرات مس اسيان هندن كالوغ عداغاتاتن حدث تنقداو سممعات كتسفح كم تدلي مس إيروبيان يونيون دما زيادة عميق نقداون كتابا ونركون مهنات زيتا جمر كم تدلي قليسون وشتا هاجر دما كندا اب انرجي معدن ودبات منبر غزان كالوت عبيت بروجكتاتن وافريكا تعب تدلي الله كندا إذا حماق سممع كما قبال زررب مقراص كم زمرص تتقلص أمريكا جن كالا أقراربا اللوا حجي توانا حتو إذن قداو قجتنا خندي جيزا خقصليو نسراح واقع أقوحتن كتابا كندان انتاي تلواق هلو يزبل يزلو أبهورن إن كندا إذ قداي بقربا خنكاتاتلو إينا نسخاتكم كي كندا زررب مقراص قنوع وساني إيودو تبلو رئيتكم أبكم انت صحافولنا كورات خاتاتي إيش ميديا نايلو مزيناتات أبزي زازم نزقصل وانا وزيناتاتن أقدس حبريتاتن نمركاب channelنا سبسكرايب بمقبار مساناتن نزنبوركم كبر جزيه يغنيلنا كاب إيش ميديا سناي جزيه